عسلامة ومرحبا بكم في برنامج عندي فكرة، المسابقة اللي تعيشكم المشاريع. مازلنا نبنيو في البزنس بلان بالمرحلة، والجمعة هذه نكملوا نسمعوا دراسة المنافسة اللي حضروها المتبارين. نتفكروا الجمعة اللي فاتت لي ممبر دو جوري ما كانوش راضيين برشا بالخدمة اللي قدموها لي كانديدا. زعما اليوم باش يلقاو حاجة أحسن؟ نمشيو مباشرة مع طارق نكتشفوا أنهم المتبارين اللي باش يتميزوا. كما قلناها أول ما بدينا البرنامج، الأفكار موجودة، أما المشكلة في الفعل. بعد المشكلة في الباساج الاكسيون. هاك علاش في عندي فكرة، قررنا باش نحاولوا البزنس بلان نكونوه خطوة خطوة، حجرة حجرة، وبدينا بالاناليز كونكورونسيال. راسم الجمالي تعدى معنا من صفاقس ديريكتومون. راسم شنو احوالك؟ عسلامة، شنو أحوالك يا سي طارق؟ لاباس انت خويا؟ لاباس الحمد لله. عندك كيما الجماعة الكل دونك 5 دقائق باش تقدم لنا تقديم عام للمنافسة. ساعة خدمت بالكدا مع الكوتش نتاعك؟ الحقيقة من طرفي ما اتصلتش به بالكل. الكوتش نتاعي. ردوا بالكم، عاد حاطين على ذمتكم عباد، ماذا بينا تتصلوا ببعضكم. المتبارين لازمهم يفهموا ان دخلنا في الصحيح، ويلزمهم كل جمعة يزيدوا يقدموا في المشروع متاعهم ويلموا معطيات وارقام صحاح. لي ممبر دو جوري ما حسوش هذا في التقديم متاع رسم الجمل اللي نجم يكون اليوم ما بين لي نوميني متاع الجمعة هذه. تقول لي مثلا مونوبول، ايش معناها مونوبول؟ في انت دوله ما تعملش مونوبول هي في روحها، معناها ثم كلام اناكرونيك، معناها مش متماسق مع، وهذا ما نلومكش فيه لانه تحتاج الى رعايه، تحتاج ما تعملش على نفسك في حاجات انت ضعيف فيها بار ديفينيسيون. من الاول بالكل في عندي فكره، ما نكذبش عليكم، كنا منويين باش نعملوها في صفاقس وتونس هكا، وبعد حلينا البيبان قلنا علاش برشا عباد عندهم افكار باهيه من المناطق الكل، وحتى ولو صعيب برشا باش يكونوا موجودين معنا ديما نحاولوا كمان. حاسين اللي صعيب انهم كل جمعه خدمه افيك لي كوتش يجيو بحذنا هنا لتونس، والا يكونوا حاضرين افيك لو سيرفيس فيزيو كونفيرونس تاع تونسي تيليكوم، لكن نعرف لي صعيب، وبالنسبه لهم هما اصعب ممكن حتى من العباد الاخرين. هذا ممكن اللي يخلينا اليوم نعلموكم الله غالب اللي عندنا ان كانديدا ممكن مش باش يكمل معنا، ما كانش عنده الامكانيه انه يحضر اليوم، باش نخلي لي ممبر دو جوري هما يختاروا بعد. دونك زميلنا اللي من قفصه باش يكون صعيب انه يكمل، ما نجمش يجي لا الجمعه اللي فاتت لا الجمعه هذه، ونتخيل صعيب برشا باش يكمل معنا بالطريقه هذه، صعيب عليه هو، ونجموا نخليوه يحضر معنا في لي سيمينار، يكون موجود نعطيوه حتى افكار، لكن امبوسيبل نقدمه في الكونكور كان ما ينجمش يكون حاضر في لي رونديفو امبورطون على الاقل. فهمي سحنون موجود، دونك قاعد يرافق فينا اون فيزيو كونفيرونس على الاقل، وباش يقدم لنا الاناليز كونكورونسيال نتاعو. فهمي ليك الميكرو. فهمي قنع لي ممبر دو جوري اليوم، ووضح خاصة البزنس موديل اللي هو شنو باش يبيع ولشكون باش يبيع. نحسوا فهمي ما بين لي كانديدا فافوري نتاع لي ممبر دو جوري. الخدمه باينه ان توكا بارابور للكانديدا اللي تاع قبل، باين فهمي يخدم بالكدا. فما لكن نقطة يعملوا عليها برشا وليد، ماذا بيا تجاوبني عليها، ليفي بيونير يا اخي للدرجة هذه مهم في الفيرست موفر. Ça reste quand même quelque chose d'important, hein, de se lancer sur un secteur en étant le premier, parce que quand un deuxième arrive sur un marché qui voit quelqu'un de positionné, ça le fait toujours réfléchir. Dans ce cas particulier, ce que je salue, c'est que aujourd'hui son business model est élaboré. Ce qui n'était pas le cas les fois précédentes. ماناش فاهمين شكون باش يخلص وكيس كي va payer ou quel va être le client, etc. ضبط اموره. Ça c'est déjà une très bonne chose. اسكو سجلتش الفكره نتاعك بعدها؟ انت قلت هي فكره جديده انوفونت، لازم تسجلها في لينوربي. ما باز انكور، مازلنا ما سجلها خاطر تكلمت عليها والفكره تنجم غدوه ينقلوها. ميرسي بوكو فهمي اي برافو انكور. ايمان كان باين عليها التراك من الباب. الضحكه اللي عودتنا بها من اول البرنامج ما غطتش ستريس والرعشه اللي في صوتها.
يمكن قلة التحضير هي اللي خلاتها ما عندهاش ثقة في روحها وما تقنعش لي ممبر دو جوري. Je vais pas m'attarder trop sur tous les forces. Je vais m'intéresser juste à deux d'entre eux que j'ai jugé être les plus importantes, telles que le pouvoir de négociation de la clientèle. On a prévu la fidélisation de nos clients et on va s'intéresser à leurs tendances, leurs préférences pour améliorer notre plateforme et l'organisation de nos événements. بصراحه انا نقول لك اللي فيه عطيته لي شخصيا، خاطر انا نتذكر ربما من اللي اخترت حسيت ان ديسيبسيون على خاطر اللي عطيته لي اليوم، انا اللي قدمته بعد ان سمان كاينك خسرت مش ربحت، واعتقد اللي ربما ما عطيتش الحظ مشروعك باش يكون اكثر مهني. وتقريبا على خاطر المشروع مش واضح هاوك علاش ما نجمتش تمشي تشوف السبستيتيوشن، ما نجمتش تمشي تشوف البوفوار دو نيغوسياسيون، خاطر ديجا هذوما لازم تعرف مشروعك بالكدا باش تنجم تقدم فيهم. لو كوتش يجم يعاونك برشا. ايمان باش نعتبروا اليوم الباساج نتاعك تيميد خلينا نقولوا ها، لكن متاكد انه كي تخدم مع الكوتش نجموا نفهموه اكثر. et on s'attend une montée en gamme. OK, merci beaucoup. ما نعرفش شنو اللي حاجه كي نا با مارشي ترو، يعني يمكن انا بفضت شويه في الخدمه جي بري لي شوز على ليجير، اما ما نعرفش والله ما نعرفش، اما سا نا با مارشي وكاو. ايناس دخلت بحكوك زعفران اللي شريتهم من السوق ورصفتهم قدام لي ممبر دو جوري، اما هذا ما كفاش باش تقنعهم، لازمها تزيد تعمق الدراسه نتاعها باش تضمن بلاصتها ما بين لي فيناليست نتاع عندي فكره. عايشه فما زاد لو فيت كون سو باز برشا على دي بروجيكسيون، انا باش نكون برودوي نتاعي باهي، انا باش نكون سومي اقل، هذا سي با اون ايتود، هذا سي دي فولونتي. سي دي فولونتي سورتو نرجع على الكاليتي، انا باش نعمل احسن كاليتي، لكن انت حتى الفورماسيون نتاعك توا نعرفك انت عامله ايتود ايكولوجي هكا، ايكولوجي فيزيولوجي، اي ما قاريه الفلاحه تعرف الزراعه هذه كيفاش لازم تتزرع، كيفاش لازم خرجت ديجا اون تيران خلطت وزرعتها، هاي بالطبيعه عندي عليها فكره كبيره. ايناس كانديدات طياره برشا وعندها كلمتين تعاودهم برشا اللي هما باهي وطياره برشا. سو كي كونسيرن اناليز سوات لي فورس ولي فيبليس. لي فورس نتاعي يعني انه عندي ايكيب ديناميك، ايكيب ديناميك اللي هي عائلتي عندها سافوار فير بالكدا جهه بوسالم. عندي زاد الكاليتي نتاع السول واللو طيارات برشا ويعطيونا برودكسيون ديجا جربنا وعطاتنا برودكسيون طياره برشا. تعطينا كوتيتي نتاع جرين زاد ياسر طياره تعرفونا برشا. بالنسبه لي فيبليس عندي مشكله حكايه اللوكال والارجون هذه بربي وكلمة طيارة نحيها على استعملتها برشا مرات، ماهيش ماهيش تاع حوار، طيارة نحبها أنا الطيارة ما نتخيلوا عندي فكره كانها un jeu en 3D كيما نتاع ايمان جام. لي ممبر دو جوري بعد عدد معين من لي كونديدا وقت اللي يعملوا تشنجات يخسروا لي في نتاعهم الكل. تقريبا وليد بالحاج عمر ما عادش يجم سي دونك اليوم وليد مش باش يكمل معنا البرنامج، لكن ان شاء الله الجمعه الجايه يكون عاود شرجه مره اخرى ويرجع يكون حاضر معنا. معنا سي عبد الستار مبخوت، مدام عايشه النايفر، مهدي الخميري باش يكمل معنا المشوار حتى لاخر البرنامج. ونذكر اليوم في الاخر علي شافوه جمعتين كاملين يوغا دوز اليميني هكا، فما ان اليميني صار بطريقه طبيعيه اللي هو ماجد الحمروني، دونك دوز اليميني ومتوما اللي تسمعوا فينا تجموا تصوتوا باش تمنعوا واحد من لي كونديدا. نستقبلوا توا سونيا رابح. سونيا رابح كما تربحش في عندي فكرة لازمها على الأقل جائزة أكثر متباري مغروم بالمشروع متاعو. المرأة حاطة في قلبها وتعمل في لي فورماسيون في الفرنسي وفي الانفورماتيك، وجابت العسل الحر وزيت زيتونة للي ممبر دو جوري. حاسيلو كل مرة اتدوخنا بالإرادة والعزيمة متاعها. التسيورات على غروب الشمس حكيت لنا عليه سونيا رابح برشا مرات، اليوم تشوفوه بالصور وتشموه بالريحة أما ما تذوقوهوش بالمطعم. نسمعوا توا لاناليز كونكورونسيال نتاع سونيا رابح. طمنا يا سونيا، خدمت مع الكوتش؟ تري بيان. انا جو بونس كالي سور لا بون فوا. بقى توا من هالباسيون هذيا تولي شكون يعاونك باش تولي، خاطر سيرتو في التوريزم انا فهم بوكو جيني سيفيل ومبلومون من الاول وتحضير دي ستاندار وهذايا معناها توا لازم تدخل اكثر في
تعمق اكثر معناها في الانفستيسمون، مش تجيك هيك معناها الباسيون هذه لازم تحول اللي شيف دو بروجي، وانت بيدك قلت تعمل في فورماسيون سي بيان، اللي تولي معناها تولي عندك لا كاباسيتي من وحده باسيوني من بروجي، من وحده كابابل دو جيري ان بروجي وتنجحه. توريست ما عندوش موان دو ترونسبور جاي وحده مش فواياج اورغانيزي. انا نعمل لهم موان دو باسكو انت باش تعملوا هذو كل الحاجات لا انا باش نعمل لهم موان دو ترونسبور مش السيك مثلا نعطيك ان اكزامبل اللي ديريكتومون ينقز المخ العبد دوب ما يسمع الفيبليس السيكوريتي. معناتها انا باش نبدا في الجبل في بلاصه بعيده على العباد، لي توريست راهو جايين من برا ما يعرفوش تونس، فما عباد يقول لك تونس مازالت جمل وكذا، دونك انت كيفاش تنجم تقنعوا اللي فما حراسه باهيه ومضمونه وباش يجي الغادي، وهذا ديجا يلزموا كومونيكاسيون باش العبد يقبل بالمعلومه هذه. انت شوف مثلا التوريزم تاع لي سفاري كومونيكاسيون انورم باش العباد تمشي الغادي، وفي الاخر فما عباد معينين يمشيو هما اللي يحبوا يصوروا كل شيء كهو مش اي انسان. معناها اللي نحبوا نقولوه لازم خدمه مع الكوتش اكثر برشا. الكوتش تقريبا نخدم معك لو موديل سوات، لكن ما نخدمش لو موديل كونكورونسيال تاع لي فورس دو بورتير اللي هما باش يخليونا نقولوا شنو اللي يميز البرودوي نتاعي على الباقي الكل. والله ما نعرفش انا، فما اللي يشكرني فما اللي شد معي صحيح فما اللي تشدد شويه في الراي، وديجا هي في مصلحتي راهو حتى تشدد معي في الراي لقيتها في الاخر بالكل لقيتها في مصلحتي، يلزمهم يتشدوا معي كيكا، خاطر انا ما فما بوان هي اهم بوان وما تحتاج انا اهميه في السوات، هي السيكوريتي. السيكوريتي نتاع الضيف اللي باش يجي بحذاك، هذيك اهم بوان والله غير فاتتني. ما ركزت على النشاط وركزت على الميليو وركزت على ونسيت هذيك. من جمعه لجمعه في عندي فكره نعرفوا اكثر لي كونديدا، وفما دي كونديدا كي فون بون امبرسيون في فتره معينه ونستناو منهم برشا. جيهان شعبان مؤخرا كانت من لي كونديدات اللي عجبوا اكثر لي ممبر دو جوري، على الاقل في البريستاسيون في التقديم نتاعها في المعرفه نتاع المشروع. نشوفوها اش عملت بالنسبه لان بروجي صعيب ا ميتر اون بلاس اللي هو ليكول تونيزو فنلانديز. شنو هي الاناليز كونكورونسيال اللي تقدمها جيهان اليوم؟ نستقبلوها. جيهان مستنسة في كل مرة تبهر لي ممبر دو جوري، أما اليوم ما كانتش في المستوى اللي عودتهم بيه. البوتنسيال والقدرات نتاعها ما لازمهمش يغروها على خاطر ما يكفيوش. ككل المتبارين فما خدمة كبيرة سور تيران لازمها تقوم بها كانت تحب تنجح وتحقق المشروع نتاعها. Même si au début il y avait une bonne impression en présentation, فما changement. معناها قعدت هكا superficielle. Les parents ils veulent vraiment, ils sont prêts à investir pour leurs enfants. Il y a un système scandinave qui marche. L'école privée commence à marcher في تونس. Donc c'est هكا les opportunités قاعد معناها superficielle. فماش حاجة أكثر معناها. شنو هما لي دوني كنت تستناهم مثلا؟ Plus chiffré, des données plus chiffrées. لم تستغلي كل المعطيات باش تعطي دفع اكثر باش تقنع جيري. انا متذكر حاجات اللي انت قلتهم وما سجلتهمش، لو كان قعدت وكتبتهم انا نطلب منك باش تكتب داير باش نتكلم طارق يقول لك باش تعطينا حاجه مكتوبه لنا خاطر احنا ما نجموش كجيري نسمعوا وما نحبوش زاده خاطر واحد يسحرنا يقول لك كلام باهي وفي الاخر ما ثم حتى شيء وراه. Ce qui est sûr, je viendrai avec plus de documentation واكثر دي دوني واكثر معطيات plus d'action concrète. معناتها on est au stade de الكلام وكل شيء c'est beau et tout, mais je pense qu'il est temps d'attaquer plus agressivement les étapes de la mise en œuvre du projet. حدث ما كناش نستناو فيه في عندي فكرة صار الجمعة هذه، هو انسحاب المتباري محمد كمال الجويني. البروجي نتاعي موجود منه 10,000 بروجي في تونس. بروجي من ارخص البروجيات ما يدخل حتى فلوس، معناها السبونسور ما يجيوش. لي توتوريو موجودين معناها بارتو على اليوتيوب وكل، دونك حكايه فارغه هكا يخرج كمال من المسابقة لظروف شخصية، نتمنى له كل التوفيق في قرايته ومشاريعه المستقبلية. نرجعوا توا مع طارق نسمعوا المتباري الجاي. في عندي فكرة ديما نقولوا ما نجموش نغزروا النص الكاس المليان ولا الفارغ هكا هو. المشكلة في المشاريع الكاس يا مليان يا فارغ، يا البلان دافير يتعدى يا ما يتعداش، يا فيه اللي يلزم الكل باش نفهم البروجي، يا يقول لك عاود ارجع لي مرة أخرى. بون لا فيزيون موتي موتي ممكن تنجح مع هبه بالرحومه بور سي بلا سومي كويزيني. نشوفوا بالنسبه ليها اليوم لا كويسون كامله وصحيحه ولا لا. نستقبلوا هبه بالرحومه. في الاناليز كونكورونسيال كيما معناتها لا بروميير ايتاب اللي عملنا اون ريشيرش على 5 فورس دو بوتير. نبداو باللي
analyse concurrentielle intrasectorielle du secteur de produits intermédiaires spécialement pour les plats pré-cuisinés qui vont faciliter la vie, soit pour les fast-food des restaurants ou soit pour les femmes ou ceux qui vont cuisiner à la maison. لاباس حاسينك تعبة انت شوية لا جماعة يسمعوا هذاك راهو ديما لو جوري سي لو ميغوار دو كانديدا أنا راقدة برشا معناتها شوية تمشي بشوية اليوم سومي كويزيني حتى انت apparemment. هبة en fait Produits alimentaires intermédiaires. فما دي بوين On est encore jeune, on est encore intermédiaire. نحسوا حتى البريباراسيون سومي كويزيني شوية هبة مثلا فما دي تروك اللي ايفيدون ما جبتش عليهم بالكل في الموديل السود نتاعك دو ستيل العباد يخافوا مثلا من في تو سكي نوريتور وكل شيء من سكي معناها ديجا تريتي معناها يقول لك ماهوش ناتوريل وكل شيء دونك سا سي اون ابريهنسيون اللي في الماتريس سود تاعك لازمك تحطها في بالك من الاول سي اون فري فيبليس راهو ملوب الكل فبعد يقول لك انا يقصوه ما نعرفش عليه نظاف مش نظاف وكل حاطينه فيه بلاستيك ويمشي سا سي اون كونسيديراسيون تري امبورطونت كي تبدا هذه اون ابسونس tu peux faire des petites absences اخرين اما كي تبدا حاجه فلاغرونت دو سو ستيل لا سا بيز نحس ان فلو ارتستيك بين البرايسينغ والبري وسي ترافاي اسمه دي بتيت كونتيتي ومن بعد ترافاي سي دي فري فيكس معنا برشا كلام رميتهم هكايا كيما غريس خاطر دو بار ما بتيت دي فورماسيون دو بتي كونتابل راهم حاجات مش راكبين على بعضهم يعني انا جو كونسيدير بي دبليو سي نو مي كي تقول لي ميتريزي دي فري فيكس cela suppose d'utiliser une grande quantité. On va te dire أنا نعمل les petites quantités selon. Donc أنا j'aurais aimé ما تحكيش فيه الموضوع هذا الكل أحكي على معناها actuellement les produits similaires اللي غدوة ينجموا يزاحموا قداش يتباعوا l'investissement شي يلزموا des indicateurs comme ça أما تعطي un jugement اللي هو كان تبعوا اكثر مش جو با اتر ميشون نلقاه بارفيتمون انكويرون. من اول برنامج كان لاحظتوا اكبر مشكله لاقينها لي ممبر دو جوري هو علاش لي كانديدا ما قدموش معناها يستناو فيهم انهم زادوا خدموا على البروجي زادوا فهموا اكثر زادوا شافوا معلومات على الانفيرونمون دو بروجي باش كي يتكلموا يقنعوا اكثر. حسينا لي كانديدا ماهمش بلو كلير فويون. Inch'Allah, en tout cas, Meher Trim, il est plus clairvoyant par rapport à son projet. On a un call center pour malvoyants. نستقبلوا ماهر تريمش. تحسن كبير في الفكرة متاع ماهر اليوم اللي خلى لي ممبر دو جوري متفائلين أكثر ويمنوا بنجاحه حتى ولو هو مشروع اجتماعي. Grâce à mon coach, on a réétudié déjà le fondement de base du projet. On a vu que articuler le projet uniquement sur les malvoyants en tant que personnel potentiel et vu il a une expérience qui a été déjà tentée qui n'a pas réussi, il faut élargir ton champ d'action. Pourquoi pas, ok, malvoyant, mais pourquoi pas aussi handicapé. Le but c'est quoi? Le but c'est ne pas restreindre l'activité à un champ bien particulier. Ça veut dire si tu as une typologie de clients qui ont un besoin tel, tu peux leur allouer tel personnel. Un autre, pour élargir ton champ d'action, tu utilises l'autre type, des handicapés moteurs, mais tu es dans le social et tu fais travailler des malvoyants. عندي idée ça peut واحد mais أنا idée هكا اللي كنت نعرف في اللoi tunisienne elle oblige les grandes sociétés à avoir au moins 2% de leur personnel qui sont handicapés. امشي مع التفقدية الشغل. Est-ce que اليوم société qui respecte pas cette règle là est-ce que تعمل معك contrat pour externaliser son service client وانت تبدا واحد تولي كيما معناها كيما اولا ان فيلون انورم هذايا انورم ça le permet تجي انت كي تقول لك بتاع الشغل يقول لك لا سوسيتي سي في كونترا معاك elle n'est plus obligée d'avoir ces 2%. نعمل مشروع La transitivité fait le cas échéant. Est-ce que si la société ne le respecte pas, mais si elle sous-traite chez moi, là, elle sera exonérée de cette obligation. Il faut que je vérifie, j'ai pas idée. Voilà, il faut trouver une piste. Elle est dans le sens. باش نعاودوا دابا نحب نغزر لعينيك ونحب الراب بريقته. يودي قال لك على حاجه ايبر انتريسونت معناها ريتك اللي كنا نكسروا به في البروجي بكري كله هو لقى لك حل باش انت العكس فما اون اوبورتونيتي انورم
si tu arrives à faire ça اليوم pratiquement يولي البروجي ما عادش فيه مشكله ولا ان بروجي énorme وتنجم حتى تكبر في التايم تاعو من توا mais il faut beaucoup de travail il faut faire des démarches ou dans ce genre de projet je crois que c'est légitime. Justement ce projet c'est le seul خاطر من قبيله on a critiqué اللي معاملين على الدوله يقول لك انا معامل على الدوله باش مهوني في المشروع هذا بالذات يلزم تعامل على الدوله pas seulement pour ça mais زاد كيف la défiscalisation مثلا de l'activité اللي celui qui réalise un marché avec vous peut être par exemple défiscalisé parce que c'est un projet social على خاطر on va encourager des gens à travailler. انا بكري سي جاتني نوبتي عملت شيختي مع مهدي وقت اللي الى رياجي وقلب ان بروجي اللي كنا نحسوا فيه ضعف ديريكتومون رد فيه نقاط قوه سي سا لونتربرونيا نلقى نحصر البروجي نتاعي نلقى لو فيلون مش جوست نمشي وين يمشيو الناس الكل كان نحب نعملوا هكاك زي يلا نشوفوا امير شعيب شو عمل لنا في البروجي نتاعو نتاع الريكوبيراسيون دي ديشي فير il va récupérer les mêmes idées ولا il va offrir du nouveau تفضل امير. الدراسة متاع عمير كانت أحسن دراسة بالنسبة للي ممبر دو جوري، حتى ولو طريقة التقديم مازالت ناقصة شوية، نحسوا إنه أمير عمل ليفور وجا لابس شابو باش يعمل ستيل لروحه، ونحسوا خاصة إنه من جمعة لجمعة قاعد يتحسن في تحسن ملحوظ. بالنسبة للأناليز الصوت، أنا في الديagnostic في الأناليز إكسترن، عندنا ديفايونس في لي زوبورتونيتي، عندنا ديفايونس au niveau de la gestion des déchets verts هنا في تونس. On a la création d'emplois, on a la réglementation, on a traité la performance ici des déchets verts. Les menaces, possibilité d'apparition d'une technologie qui risque de détrôner la nôtre, changement de réglementation sur la qualité du compost, non-acceptation des projets par les politiques, voilà, la quantité des déchets à traiter diminue. نحب نشوف هذا كل مكتوب تبعثوا لنا بالطبيعه للي مامبر دو جوري باش يعملوا طلع عليه ويمكن يعطيوك دوتر ديجا حتى لي كونكورون كما كلمت يعني بيرسونيلمون ديجا حطيتهم كمان لي كونكورون مي سي ان ترافاي سيريو فوالا سكون بو دير وحدك ولا افيك لو كوتش الخدمه هذه وحدي بون il m'a aidé خاطر الكوتش نتاعي في تونس on s'est parlé au téléphone قال لي زيد هكا يا اخي مودي au niveau de la présentation mais الريشيرش عملتها وحدك الريشيرش عملتها وين je suis parti voir les municipalités ومشيت شفت لانجاد ومشيت شفت ça s'est bien passé قبل j'avais le track عندك سوسي نتاع ديتاي قعدت دخلت بعض مومون بعد ركزت روحي شويه جي بارلي معناها وريتهم خدمتي اش عملت واحد كل شيء بون عجبتهم ils m'ont fait des remarques عملوا لي des remarques sur la présentation parce qu'il paraît l'expérience تاع عزدي ما نجحتش اما بارسا سافا الشهيد خلى وصيه وليد بالحاج عمر كيف قبل ما يمشي وصانا خلطنا للمرحله الاخرانيه في البرنامج لي زيليميناسيون باش نذكروا اللي هو نورمالمون كانوا 3 كانديدا يكونوا نوميني والببليك يمنع منهم واحد بما انه ماجد الحمروني خرج ما حضرش معنا المره هذه دونك نورمالمون قعدوا زوز برك باش يختاروهم لي ممبر دو جوري وانتم باش تمنعوا منهم واحد دونك وليونا 2 زيليميني اون تو ساعه تقييم عام للي سمعناه اليوم سي عبد الستار عموما ثم تحسن ثم ناس ممتازين ثم حد متوسطين لكن ربما الفتره وربما طريقه الكوتشينج تختلف من كوتش لكوتش. شكون يتميز؟ انا الحقيقه السي شعيب انا عجبني كثير لانه تطور ومشى هرب معنا قدم حتى اكثر من خطوات هرب بجماعه كل هرب الكل ونعتقد اللي مفاجاه صار لي انا الريتم نتاعو ما كانش خلق العاده قبل لكن المره هذه فريمون حسيت البروجي وقادر باش يمشي ان بروجي. عايشه بالنسبه لك انت اليوم معناتها وين المشكله حسب رايك بالنسبه للعباد اللي ما قدموش؟ ثم برشا يظهر لي في اللي ما كانوش كي نون با ايتي بيان كوتشي تحس لابسونس دو لاكومبانيمون وتحس كيف ثم شكون اللي تحسن بالكدا افيك ان بون كوتش خاطر ريالمون ما واحد كيما امير شعيب تحسه خدم بالكدا فوالا لو ترافاي فيه هروكي الوغ مهدي بالنسبه لك انت لاحظنا في رده الفعل نتاعك اليوم اللي كوميم بون ديما ايغال ا تو ميم تري كارتيزيان تري سيانتيفيك ديريكت مي كنت قاسي اكثر من العاده مع الجماعه اللي عادوا تقريبا المرحله تبدلت اليوم دخلنا في المعمعه ويلزم يبداو يعطيو سي اون ساتيسفاكسيون بور نو خاطر نقعدوا هكا قدام ساعه وتسجيل قدام الجمعه خاطر اون فو ديغيغ كو
pas seulement un gagnant, mais on voit beaucoup de gagnants et beaucoup de projets qui soient lancés. C'est notre satisfaction. اللي يسمعوا الكل سي دي غانيون خاطر ليشانج اللي بيناتكم وبينات لي كونديدا سون فريمون ديليسيو كيما العاده مهما يكون لو نيفو دو لا بريزونطاسيون. اما اليوم واضح كيما في التور دو فرانس يبداو الكل يخرجوا من بعضهم وبعد يتخلق هربه ان بو لو طون كبير وراهم وفما كل الهربات كيش يسميهم في التور دو فرانس هما لي زيشابي. لي زيشابي يصيروا عباد سي يلا شكون باش يخلط عليهم الجمعه الجايه. حتى نشوفوا نذكر اللي نتوما بيدكم الانقاذ نتاع واحد من لي كونديدا اللي باش يعلنونا عليهم توا لي ممبر دو جوري نتاعنا شكون لي دو كونديدا لي موا ساتيسفيزون على الجمعتين هذوما بالنسبه على الاقل لكل ما هو اولا اناليز كونكورونسيال اي بريزونطاسيون قلنا نحاسبوهم عليها خاطر تحصلوا على تكوين. سي عبد الستار على كل هو اللي ثم اجماع على شخصين اسم انا باش نقول اسم و جو لاس مون امي دير ديكلاري لوتر نون. احمد ياسين حاج كامل ما كانش عنده الحظ باش يكون من الناس اللي يمكن يبقاو معنا. مشروعه ماهوش خايب لكن يلزموا برشا خدمه وربما في مستوى اخر وفي حلقات اخرين وفي تجارب اخرى ينجم ينجح ينجم يواصل فكرته وينجم يستفاد من اللي قلناه له. وانا اعتقد اللي il peut pas continuer objectivement في الهيت باراد نتاع العباد هو والشخص الاخر باش نخلي اسمه يقول. لو دوزيام نون مهدي الخميل. والله الدوزيام نون سي رسم جمل. هو البروجي مش خايب دايوغ البروجي انا اخترته معناها il paraît bien وفي كوتي انوفاسيون ايكولوجي. باغ كونتر ما قدمش معناها نحسوا بارابور معناها لا ميم بريزونطاسيون تقالت اوترومون. ولوتر ديفو اللي لازم يعرفوا لي زونتربرونور نحسوا اللي معناها il n'avait pas la capacité d'écoute معناها حتى لو كونساي اللي عطيناه له معناها قعد معناها بعباره اخرى il se la POT استعملها برشا الكلمه دي. فوالا تحس اللي دغيغ معناها ريجيديتي مش باش توصلوا معناها باش تعطلوا برشا الريجيديتي هذيك. سي لي مبروك دو جوري سلمونا على وليد بالحاج عمر باش تروحوا بالعسل اللي جبته سنية رابحه على الاقل فما عباد ديما رابحين كل جمعه. باي